السلام عليكم مشاهدي الكرام، مرحبا بكم على قناتكم، قناة بغيت نصلح داري. رمضان مبارك على جميع المغاربة. هذه هي الشقة ديال مدينة فاس اللي درنا لها ترميمات خفيفة. هاد الشقة هذه ها الشكل ديالها من بعد ما رممناها، من بعد ما كانت في واحد الحالة يرثى لها، فاحنا درنا لها ترميم خفيف. هذا هو الصالون كما كتشوفوا مشاهدي الكرام، الصالون هو هذا، وهذا هو اللون ديال الكريمه، الصباغه درنا لون كريمه. ها هو هذا الشكل ديال الصالون، déjà كان فيه القبص رومي هو هذا، فالصالون هو هذا تشوفوا مشاهدي الكرام. هذا هو الصالون. الصالون مباشرة كاين هذا ال séjour هذا اللي كيحصل على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا مشاهدي الكرام. هذا هو ال séjour. وبالعلم ان هذه الشقة هذه اللي كتواجد في مدينة مدينة فاس عفوا، فهي المساحة ديالها تقريبا 100 متر، الا حيدنا الحيوطه كتبقى واحد 90 متر حره. هاد الشقة هذه مشاهدي الكرام للبيع، وهاد الشقة هذه اللي كتواجد على بعد من مرجان ملي كنكونوا داخلين لفاس، حي جديد ملي كنكونوا داخلين لفاس، مرجان تقريبا كتبعد على مرجان بواحد 1000 متر. الموقع رائع، الديور اللي جداد ماشي فاس لداخل كما كتعرفوا على فاس، فهذا الموقع اللي زويون وفيه ناس نقيين، يعني الواحد الا بغى يسكن هو مرتاح. فالشقه مشاهدي الكرام هي هذه، الشكل ديالها هو هذا مشاهدي الكرام. الصالون مباشرة كنلقاو séjour، هذا هو ال séjour مشاهدي الكرام. باش نزيد نوضح لكم الصورة، هذه هي الشقة ملي كندخلوا على الباب كنلقاو الشقة ديالنا هي هذه، فهذا هو الباب. شوفوا مشاهدي الكرام، هذا الدخلة ديال الباب هي هذه، كتدخلوا من الباب مباشرة كاينه طواليط، حاشاكم طواليط بلديه. كذلك من بعد الدخلة كاين المطبخ، فهو هذا كيحصل على هذا الشكل هذا مشاهدي الكرام. هذا هو المطبخ، هذا هو المطبخ اللي كيحصل على بلاكار، وكذلك اللي فيه هذا البلاكار هذا مشاهدي الكرام. هذا هو البلاكار ديال المطبخ، هذا هو المطبخ مشاهدي الكرام. كذلك عاوتاني en face المطبخ اللي كاين واحد la cour اللي كبير تبارك الله، هذا la cour على حسابه، فهذا la cour مشاهدي الكرام هو هذا اللي كيحصل على هذا الشكل هذا. تشوفوا، وبالحكم انهم كتشوفوا la cour ما تقولوش سفليه، فهي راه في ال premier، هي في ال premier وفيها la cour، la cour اللي en face مع الكوزينة هو هذا. هذا هو الشكل ديال الكوزينة مشاهدي الكرام. هذا هو المطبخ اللي en face المطبخ كنلقاو غرفة النوم. هاد غرفة النوم حتى هي اللي عندها بلاكار ديالها هو هذا، حتى هي كتحصل على بلاكار كما كتشوفوا مشاهدي الكرام. هذا هو البلاكار اللي السرجم كيشوف على la cour هو هذا. هذه غرفة ديال النوم كما كتشوفوا اللي فيها finition simple في القبص. فمشاهدي الكرام نوضح لكم، هنا كاينه غرفة النوم، دخله، الباب ديال الدخلة، هنا طواليط حاشاكم، زيد نقربكم منها، طواليط حاشاكم بلديه، en face المطبخ، عاد كاين la cour. ومنين كنجيو من هنا هي فين كنلقاو séjour وكنلقاو الصالون، الصالون اللي شاركت معكم مشاهدي الكرام على هذا الشكل هذا. فهذا هو الصالون. من بعد الصالون كاين هذا ال couloir، هذا ال couloir مباشرة كنجيو هنا كنلقاو طواليت حاشاكم، الدوش حاشاكم. فهذا هو الدوش، هذا هو الدوش مشاهدي الكرام، هي الدوش، هذا لافافو. فهذا هو الدوش مشاهدي الكرام. من بعد الدوش كاين غرفة نوم أخرى اللي فيها هذا الشكل هذا مشاهدي الكرام. فشقة اللي جميلة بزاف صراحة وكبيرة، اللي كتحصل حتى هي على البلاكار السفعل. هاد الروينة هادي مشاهدي الكرام حتى هي اللي فيها بلاكارات. شوفوا مشاهدي الكرام، تحصل على هذا البلاكار ها هو لا هذا الشكل هادي، لي زليج زوين، كلشي فيها زوين، بيبان زوينين، يعني شقة في المتناول. كذلك كتحصل على هاد النافذة اللي كتطل على برا، وكذلك كتحصل على هاد la cour، هاد البالكو اللي كيشوف. باش نزيد نقربكم مشاهدي الكرام، كما كتشوفوا الحومه هي هذه، يعني ماشي حيت شي وحدين كيسمعوا فاس وكيقول لك لا فاس صعيبه، لا، هنا احياء تقريبا راه جديدة وناس نقيين وحي نقي كما كتشوفوا معايا مشاهدين. اذا قربكم لان كلشي متوفر. فهذا هو الحي مشاهدي الكرام اللي كتواجد فيه هاد الشقة هذه اللي على بعد مرجان ب1000 متر. فهذه هي الشقة مشاهدي الكرام، اللي الصالون كذلك حتى هو عنده السرجم كيشوف على هاد بالكو. فمشاهدي الكرام، هذه هي الشقه، وهاد الشقة هذه في العلم ديالكم راها للبيع. الثمن ديالها كيقولوا 34 مليون، ولكن راه قابل للنقاش، ثمن قابل للنقاش. واللي عجباتو وبغى يدير سكنه في فاس وعجباتو هاد الشقة هذه مشاهدي الكرام، فما عليه غير يتواصل معايا وغادي نلاقيه مع مولات الشقه، وديك الساعة الله يسخر ليهم وتفاهموا بيناتهم. والله هادشي اللي تسالونا، انا واحد المعلومة كتكون عندي كنشاركها معكم. ف donc انا هاد الشقة حيت رممتها سمعتها غادي تباع، باش شي واحد الا كان كيهمو الامر نكون شاركتها معكم. وهذه هي الشقة مشاهدي الكرام اللي ما فيها لا عيب لا والو، اللي الشقة زوينة وفصالتها زوينة تبارك الله كما كتشوفوا. الواحد ما يدير والو، يدخل يسكن. هانتوما كتشوفوا مشاهدي الكرام الشقة اللي رائعه. وكنتاسف شي شوية على الكلام تقطع، ماشي هو هذاك، بحكم انني الله ساليت الخدمة وقول باقي خدام وصايم. ما نعاودش لكم لواحد المجهود، وما نقولش لكم مدينة فاس سخونة سخونة بزاف لدرجة دابا راه لا اله الا الله. والحمد لله، اللهم لك الحمد، هذه هي الحياه، اللهم لك الحمد. وربي قدرنا اننا في ظرف وجيز سالينا الترميمات ديال مدينة فاس. فمشاهدي الكرام، اللي كيهمو الامر وعجباتو هذه الشقة هذه، فما عليه غير يتواصل معايا. وشكرا على المشاهدة ديالكم، وشكرا على التعليقات ديالكم الزوينه، وتبارك الله عليكم، والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.